يسعد اوقاتكم واهلا وسهلا فيكم. اليوم رح نعمل مع بعض كعك بالحلقوم او معمول الحلقوم او الراحة. الوصفة كتير بسيطة. رح اقرب هاي تشوفوا. هلا انا بدي احط عندي هون كاسة واحدة من الزيت وكاسة واحدة كمان من السمنة. رح اضيف عليهم كاسة حليب وبخلط الكل مع بعضه. بدي احط بس معلقة صغيرة من السكر، وهذا بيساعد انه بيعطي لون يعني للعجينة وقت بدنا نحطها بالفرن. رح ضيف ظرف فانيلا، ممكن تحطوا ماء الزهر، تحطوا ماء الورد، كله بيصير. كمان بخلطهم شوي. خلص هلا هيك بدي يصير حط الطحين على مهلي شوي. رح احط هاي اول كاسة واخلط. هلا بالبداية عم بخلط بعدني بالخفاقة. هلا بصير بحط كاسة وبخلط بايدي. رح احط تقريبا نص معلقة الشاي، او معلقة الشاي يعني نص الظرف من البيكنج باودر، معلقة شاي صغيرة بيكنج باودر وبعجن. هلا صرت حاطة انا كوبين من الطحين. هلا الثالث بدي احطه على مهلي كمان شوي واعجن. بس هاي يعني العجينة ما بدها انه نعجنها مثل العجين الثانية الفطاير، بس باللمة لم. تركت العجينة على جنب. هلا بدي اجهز الحشوة. انا جايبة هون عندي هاي الراحة، ممكن تكون طرية او قاسية. اللي عندي شوي ناشفة فيكم تحطوها، اذا كانت طرية مثل ما هي هيك تقسموها بالسكين وتاخذوا شقف صغيرة وبتحطوها بقلب العجينة، او تعملوا مثل ما اعمل انا. هلا كل ما كانت الحشوة سواء للمعمول التمر او الجوز او اي معمول، اذا كانت الحشوة طرية ما بشقق عن المعمول وبيضل كمان آه، طري من جوا وما بينشف يعني. فانا هلا قطعتهم هيك شوي. بدي اضيف عليهم معلقة واحدة من السمنة حسب الكمية اللي انتو عاملينها. يعني انا هلا هذا الراحة جايبة تقريبا شي نص كيلو. حطيت كمان بالغطاء ماء الزهر وبخلط بايدي، بعجنهم هيك بايدي. اذا لقيتها ناشفة ممكن نضيف معلقة تانية من السمنة. كتير ضروري تحطوا سمنة حتى ما تلزق بالايد. شايفين كيف ضلت عم بعجنها لحتى صارت عندي طرية. قد ما انتوا لقيتوها ناشفة ممكن تحطوا، لا تخافوا، حطوا مي او ماء الزهر رح يطريها. هلا انا هاي اللي جايبتها عليها شوي جوز الهند. فيكن انتوا تحطوا كمان مع جوز هند اذا بدكن، او تحطوا جوز مكسرات يعني كمان بصير. كورة هيك شايفين، لانه انا حاطة سمنة ما لزقت بايدي، بعملها بالحجم اللي بدي اياه. هيك كافي يعني، هذا الحجم بيناسبني. هلا انا جهزتهم، عملت شي هيك دوائر وشي يعني اصابع للراحة، وجايبة هدول تبعية المعمول. انا بدي استخدمهم. هي الصراحة هاي هذا المعمول هو اقرب للغريبة، فما حتلاقوا مثلا انه حافظ على الرسمة او شي. يعني مثل كيف الغريبة مستحيل تقدر تحافظي فيها على الرسمة، بس انا بدي استخدمهم هدول لسهل على حالي، يعني اسرع للشغل. وهن بياخدوا شكل مثلا ممكن دائري او مربع مثل ما انا جايبة هدول اللي بدي اشتغل فيهم. قطعت العجينة بالحجم اللي بدي اياه. شايفين قديش طرية العجينة؟ كتير بسيطة وطرية وحساسة بنفس الوقت. يعني بدكم تنتبهوا انتوا عم تشتغلوا فيها. هلا انا حطيتها بقوالب المعمول مثل ما قلت لكم، هي للسهولة يعني. ما كتير يعني رح يهم النقشة، لانه ما كتير تحافظ على النقشة قد ما رح تكون العجينة طرية. او هيك مثلا حتى تكون عندي مربع، مثلا اذا بدي اعمل غير احشية مثلا غير شي ممكن اعمل هيك او هيك. يعني اذا حبيت احط قسم معه مكسرات وقسم معه جوز هند ممكن اعملهم بالشكلين. بس هلا بدي اعمل هدول الطوال. هدول انا بلاقيهم اسهل وهو افضل. شايفين العجينه قد ايه طريه؟ مجرد اني اضغط عليها قديش سهله.
قسمتها بالنص لانه لازم يكون ما يكونوا حجمهم كتير كبير، وحطيت فيها كمان الملبن او الراحة او الحلقوم اللي عم استخدمته، وبعملها بهالشكل على شكل هلال. منظرها كتير حلو، وما بتحتاج يعني لا انكم تعملوها بالمنقاش او انكم تنقشوها او شي، لانه نحن اصلا ممكن نحط عليها بعدين سكر بودرة، يعني رح يغير معالمها. رح انهي الكل وبرجع لكم. هلا انتهيت منهم، انا طلعوا تقريبا شي 40 قطعة بهالحجم هذا. بدي ادخلهم على الفرن على درجة حرارة 200، بشغل عليهم بالبداية من تحت، وبعدين بحمرهم شوي من فوق. طبعا هذا النوع من الكعك او نوع من المعمول ما بندهنه اي شي، يعني مجرد انه بس ياخذ هاللون هذا، حتى يكون اللون فاتح. كل ما كان اللون فاتح افضل يعني. طلعتهم من الفرن، اخذوا هذا اللون الحلو. بدي ارجيكم كيف بدنا نقدمها. يعني هي المفروض نحط عليها سكر بودرة، لانه العجينة مثل ما قلت لكم ما فيها سكر، بس هو الراحة بتكون كتير حلوة كمان. يعني ممكن تحطوا عليها سكر بودرة او لا. هلا بدي اقطعها كمان بالسكينة. شوفوا طراوتها قد إيه، ما بتصدقوا قد ايه طرية وبسيطة. بس بدي اعملها هيك بايدي لتشوفوا العجينة كيف عم بتفت. شايفين كيف؟ يعني بتحسوها اقرب للغريبة ما هي اقرب للكعك او للمعمول. ما انا واضح؟ رح اقرب شوي على الكاميرا تشوفوا كيف. شايفين كيف ما احلاها؟ تجنن. ريحة ماء الزهر كمان كتير كتير طيبة. لا تحطوا سكر البودرة، خلوها هيك بهالطريقة هي. وقت بدكم تقدموها بتحطوا عليها سكر البودرة. شايفين كيف حمرته كمان انا من تحت؟ النقشة بعدها موجودة بس بسيطة، ما اخذت. شايفين كيف ضلت؟ وكلها طرية. يعني شوفوا هاي اللي انا عملتها على شكل هلال كيف بتكون. مجرد اني المسها، شايفين كيف؟ مجرد المسها دغري مباشرة رح تلاقوها فتت. بتمنى يكون عجبكم شغلي لليوم. اذا حابين تدعموني اعملوا لايك وشير للفيديو، ولا تنسوا تتابعوني على القناتين، قناة مطبخنا السوري وقناة يلا نتحلى.